والدجاجه الاخرى ندير ان شاء الله نحطها. جوج فيهم ما اقبحها. انتم الاخوان تم الحضن والتقرير بالسهولة التامة بدون اي تعقيدات. هي خدات البيض ديالها درت تحت منها، بقات بيضة وحده على برا. اللهم يسر ولا تعسر. الاخوان خديت هاد الصندوق هذا، درت فيه شوية تراب لتحت، درت شوية تبل. دابا غنجيب البيض ديال فيومي ان شاء الله نحطو هنا. الله يسخر الامور يا ربي. نطرح ندير شوية الفلاش من التراب، شوية ديال التبن. دابا الصندوق نحطها فيه ريتما تولف شوية وغادي نعزلها على بقية القطيع. هانتوما الاخوان كما تلاحظون انا حطيت 12 البيضة ديال الفيومي، 12 بيضة. الله يسخر ويسر الامور ان شاء الله يسامحني بخير وعلى خير. حتى الصندوق عاري تما تولف، نعزل بحال المكان متسع باش ترتاحي مزيان. الله ييسر ولا تعسر. ديال الدجاجة هاي مرقه لعب العش ديالها ثاني خرج.